بليلة من الليالي نزل جبريل يخطب فاطمة الحيدر حبيبه، حبيب الله محمد كان بالبيت، وجت مشاية بس كلها جريبة، كلهم عرف طلعوا دزهم الله، شاف وجوههم مو من غريبة، وقعدوا بالمضيف وكان ابو حسين كلش مستحم لاقي نصيبه، وبلش يعقد لهم ملك جبريل، وحس تنبأ وتحدث مصيبة، وعرف بيهم محمد قال له لا تخاف على المكتوب لك الله يجيبه. وتبسم حيدر بعقد القران هواي، وقام وباس ابن عمه ونسيبه، وحاضر فاطمة محضرين قرآن، وغايبها تظل زوجة وحبيبة، وغايبها تظل زوجة وحبيبة.